أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. ما شاء الله. أحسنت. ذرية بعضها من بعض. الله. والله سميع عليم. ما شاء الله. والله سميع عليم.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في علمك. والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها. ما شاء الله. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. ما شاء الله. صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله.